من يومين دودي طلعت قصة انه هي على اساس ميتة ومتوفية وما ضل حدا بالسوشيال ميديا ما حكى عليها. فبعد هي القصة اظن ما صار لها يوم او يومين، يعني انا امبارح نزلت الفيديو، بعد ما نزلت الفيديو بساعتين دودي فتحت لايف. يعني البنت كانت متوفية فجأة فاقت وفتحت لايف. وبتعرفوا انتوا قبل ما تتوفى بيوم واحد هي على اساس تابت، فهلا راح نشوف انه شو يعني الشيء الجديد اللي عند دودي صار. طبعا هي رجعت على اساس ميتة ورجعت عاشت، يعني ما بنعرف شلون، وبدنا نشوف شو وضع الحجاب. يعني صار لها يومين لابسيته، يومين كتير عند دودي. يعني هي بالعادة باسبوع واحد بتشلح وبتلبس الحجاب شي 4 مرات، فهلا صار لها يومين من بعد الوفاة على اساس اللي صار انه لابسه الحجاب. فرح نشوف شو وضع الحجاب كمان مع بعض، فخلينا نبلش الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس واي بي از باك، رجعنا لكم يا جماعة الخير فيديو جديد، فيديو عن دودي. يا جماعة الخير البنت من يوم مدري يومين منزل عليها فيديو انه هي توفت. شلون البنت فتحت لايف ما حدا بيعرف، على اساس ابنها طلع في فيديو ومدري شو. فهلا بهذا الفيديو رح نشوف شو التبرير اللي حكته. يعني قسما بالله البنت ما بعرف يعني لوين بدها توصل. يعني صار هيك بكل دم بارد على اساس توفت والدنيا كلها طلعت تحكي عليها، فجأة فتحت لايف وعادي طبيعي عم تلعب، عم تقول للعالم ادعموني. يعني ولا كأنه عاملة شيء ولا كأنه كاذبة ولا فارقان عندها شيء. يعني حتى بقصص الموت هي عم تكذب. يعني هاي البنت هلا لقدام شو ما بتنزل شو ما بصير معها لا احد يستغرب. يعني البنت اللي بتقعد بتلعب بالحجاب مستعدة تعمل اي شيء مشان المصاري، فلا عاد حدا كتير يستغرب منها ولا عاد حدا يصدق شيء منها. يعني لا سمح الله بكره صارت معها مشكلة وطلعت حكتها، ما عاد حدا من العالم يصدق المشكلة، لانه الكذاب خلص يعني بكذب مرة مرتين ثلاثة، بعدين شو حتى لو عم يحكي شيء يعني صحيح مر العالم ما راح تصدقه. فقبل ما يبدا المقطع، اللي مو حاط لايك يحط لايك، خلينا نوصل هذا الفيديو اكثر من 5000 لايك، واللي مو مشترك كمان بالقناه خليه يشترك، ما ضل شيء لحتى نوصل ل 200000 مشترك. واذا عندكم افكار جديده او شغلات الترند طالعه حاليا وبدكم يعني نعمل عليها فيديو كمان، رح تلاقوا حسابي تحت بالوصف، روحوا ابعتوا لي ان كان حسابي على الانستا او على التيك توك، وان شاء الله بعمل فيديو جاي عنهم. المهم يا جماعه الخير الفيديو الماضي اغلبكم شافوه، يعني انا كنت متاكد انه البنت لا ميته ولا لا فيها اي شيء، يعني مبين القصه كلياتها هيك تمثيليه. وهو فعليا في عالم كثير صدقت هذا الشيء. يعني انا ما بعرف العالم يعني مبين يعني عندنا بالكلب مبين اعوج. فانا بالفيديو الماضي صرت احكي انه انا بس بدي اعرف شو التبرير، يعني شو بدها تطلع تحكي للعالم. انا حكيت لكم من الفيديو الماضي انه عم بستنى التبرير مشان اعمل عليها فيديو تاني. سبحان الله نزلت الفيديو ما في بعد ساعتين راحت فتحت لايف وبلشت تحكي. هذه طويل العمر صارت تحكي انه هي عملت، يعني هي اعترفت انه عم تكذب على اساس مشان ابنها. يعني هلا شو ما بده يصير معها بدها تلزق بظهر ابنها بكره بس يكبر قسما بالله. يعني اذا ما بيحطها بدار العزجة انا ما بفهم شيء. يعني كل شيء حاليا شحاده على نصب على كذب، كل شيء عم تلزقه بظهر ابنها. فالمهم طلعت في فيديو صارت تحكي انه في عالم يعني عم يهددوها بسوريا، وانه هي لازم تطلع برا سوريا، يعني لازم تهرب على المانيا بالذات، يعني مو انه تهرب على بلد مجاور امن، لا لازم المانيا. فخلينا نبلش الفيديو هلا ونشوف شو عم تحكي عن القصه وشلون عم تشرح وعم تبرر. معي لمدة 24 ساعة بس جايز بعد 24 ساعة أنا بخطر. حجلوا بعتولي على المعرض لملمولي، شوفوا شو في عندكم، زتوا روحوا شوفوا شو في عندكم، اسرقوا من الصناديق وجيبوا. طبعا هون قصده انه العالم يعني اللي خاطفينا اعطينا مهله، مدري هي بتعرف انه باقي لها 24 ساعه. يعني انا ما شلون، يعني بس حدا يفهمني شلون في عندها مهله 24 ساعه لحتى تنخطف. يعني هلا الخاطف بده يروح يخطف وحده مثلا بيقعد بيقول لها معك 24 ساعه بدي اخطف. شو هالدودي شو هاد لك كذيبي اوكي شحدي، بس انه جيبي سي يعني يدخل بعقل العالم. يعني لا تضحك على العالم، لا تستشعر العالم، يعني العالم ما لا اغبياء. دعموني لسافر. يلا جايزات يلا. أول شي بطلع على تركيا، ومن تركيا على اليونان. من لأنه اليونان كونه ومن كونه أثينا معي بتطلعي طفل على ألمانيا. صغير كونه معي طفل صغير، في شي خطورة بالسفر؟ لا ما فيها شيء، بتطلعي بحر ما بينحكى هون هذا الحكي. باخد أنا معي هاي اللي هيك، عرفتها؟ عرفت فهمت عليك. باخد معي شي تنتين، إيه. مم. مع إني ما بعرف أفتحه، بس يلا ما بأستر المنظر. جايز دول على التكبيس، يلا. رايس تكبيس جايز وشير. تكبيس ودعم. بدي أسافر. بدنا نضوي لها المعرض مزح اليوم، ما راح إيمو. تسكر لنضوي لها المعرض. يعني انتم متخيلين انه هذا الحكي كان بعد ما هي طلعت وحكت انه هي توفت؟ يعني بعد ما التيك توك انطرش فيها انه هي على اساس توفت، وفي عالم صدقت عن جد يعني، وفي عالم ندمت. طلعت يعني اللايف الثاني انه مو انه مثلا تعرفوا هذا هيك اللي بيقعد على كرسي وبيقعد بيحكي وندمان لا دودي طلعت لايف يعني بعد الموت بيوم وعم تطلب دعم وعم تشحت دعم وعم تقول لك انه معي 24 ساعه رح يجي الخاطف يخطفني، لازم لو عم تشرح مع هذا اللي معاه انه
شلون الطريق يعني عم يفهموا بعض شلون الطريق انه يونان وبحر وبلكي صار معي هيك. شو هالدودي يعني انت يعني ما بعرف يا زلمه، لك امبارح كنت متوفى قدام العالم بسرعه، لك خدي شوي شوي. لك البنت كتير كتير هيك بتستعجل يا جماعه الخير، يعني بتعمل شغله هلا شوفوا هلا على اساس خلصت قصه الموت ما في هلا عيروا على كلامي عياره يوم او يومين وراح تعمل سيناريو جديد، يمكن كمان تشتغل الحجاب يعني انا ما بتمنى هذا الشيء، بس انه هذا اللي عم يصير يا دودي. انت كل يومين عم تشتغل الحجاب، يا راح تشتغل الحجاب يا راح تعمل قصه ثانيه، بس ما بظن تعمل قصه لبين ما هلا يعني تهدي قصه الموت تبعها. يعني الدنيا كلها قاعده عم تسبها، يعني في عالم عن جد ندمت انه هي سبتها او حكت عليها او ضحكت عليها بعد ما توفت. فتخيلوا بعد ما ندمت انت وزعلت عليها رجعت مره ثانيه، يعني المسبات والبزاء والشو اسمه راح يصيروا دبل عليها. انا نضوي لها المعرض مزح اليوم، ما راح يعني. تسكر نضوي لها المعرض والمعرض الثاني الكل يثبت بأغراض البيت، اه رأيت بأغراض البيت. أنا مستأجرة بيت مفروش بيعه وأهرب. بس انه دودي شو الفكرة انه موطي صوتك؟ يعني مشان صاحب البيت ما يسمعك ولا مشان الخاطفين ما يسمعوك؟ يعني ليش موطي صوتك؟ يعني انه شو الغاية؟ يعني مشان تأثري المشاهدين انه اخذ الهي ولا ما ليش موطي صوتك يعني دودي؟ يعني الخاطف او صاحب البيت اكيد يعني راح يشوف اللايف، يعني اكيد مو واقف لك ورا الباب عم يسمع شو عم تحكي. لا مو وقتها دودي، مو ولا هلا. لا ما بيمشي الحال، ما بدي أسافر بمال حرام جايز. لا جايز ما بدي أسافر بدنا بمال مال حرام. حلال، هو انت اكبر جايز من هيك يعني. ساعدوني انتوا خليني أسافر مشان ما لا بطلع عن تخلوا جد. عن جد تغنوا ختمت روحي شهيد. جايز شدوا تخسروني جايز. جايز هددوني بدهم يذبحوني أنا وابني. يا بتنقذوني وبتدعموني وبتساعدوني وبتقيموا لي بخيرتكم على جنب، يا بتخسروني. أنا بدي أسافر. يعني دودي ما بعرف يعني انت شايفه حالك كتير محبوبه لحتى يعني عم تهدد العالم بخسارتك انت، انه نخسرك؟ يعني انت شايف العالم كتير حابينك دودي؟ يا زلمه شو الثقه اللي عند هالبنت انه بتخسروني يا زلمه؟ عم شبك دودي؟ يعني مين طايقك انت؟ واحده اخذ الدين تسلايه ومسخره، وقاعده عم تشتغل الحجاب كل يومين، وقاعده عم تطلع على حالها اشاعه انه هي ميته. بتوقع العالم ما يخافوا عليكي انه تختفي دودي؟ لا العالم ما عاد تفرق عندها. يعني هلا شو ما عاد يصير معك دودي العالم ما عاد تفرق عندها. يعني شو هالثقه اللي عندك لحتى عم تهدد العالم انه انت تروحي او تختفي؟ حكيت مع الزلمة ولا قتاش ولا اتفقت معه ولا لا؟ اتفقت معه صح؟ لك شلون وحكيت لك انا شو الوضع، بدنا شو أول مبلغ، طلب. أول مبلغ من هون لتركيا قديش بدنا؟ انتوا شايفين لي هذا اللي معه هذا الملحن يعني انه هي بتحكي كلمه بيقوم هو بيثبت على حكي، يعني هن مو متفقين، يعني مو حاكين مكالمه قبل اللايف، لا هيك عشوائيه طلعت القصه. لانه هي بتحكي كلمه، انا شفت اغلب اللايف هي بتحكي كلمه وهو داك يعني بيلحن لها هيك بيعطي كلام من تحت لتحت. أرحب يا بدنا رفيق. 2500. أنا وأيهم. انت وايهم ايه؟ إيه، ومثلا ما بدنا ننام هنيك في فندق كم يوم لبين ما نرجع ننتقل على المحطة والله الثانية. المنامه بندبر لك اياها، مو مشكله، عرفتي؟ قلت لك في يعني هلا عمل هلا بدنا مبدئيا $2500. بالضبط. إيه جايز انتوا عم تدعموا العالم $100,000، مبلغ سخيف جايز، مبلغ 9000 سخيف. باللايف، يعني 9000 عندها باللايف، ادعموا. عم تدعموا العالم $100,000 ومبلغ سخيف؟ شو فكرتنا عايشين بالجنة لحنا يا زلمة؟ $100,000 عم تدعموا العالم ومبلغ سخيف؟ انه 3000 يورو يعني بس دي يطلع على المانيا، يعني شو فيها؟ شو 100,000 يورو يا زلمة؟ انت بتعرف شو يعني 100,000 يورو؟ مدري 100,000 دولار مدري شو عم تحكي الدولار هي؟ اضربوا عندها. جايز يا بتدعموني يا بكره عن جد ختمت روحي يا شهيد. عن جد. عن جد ما ضل مزح، عملنا لها حمايه 24 ساعه لدودي هلا، بس لا تخلوها تضطر تبيع اغراض بيتها وتهرب. مو إلي البيت، مو إلي البيت، انا مستأجرة بيت مفروش. هو هاي المشكله. قسما بالله اللي بضايقني بهالبنت انه عن جد هي انه بتفكر حالها عن جد حربو او ذكيه، يعني ترى كتير كتير مبين. وهداك الثاني انه اخذنا له حمايه 24 ساعه، شو عم تلعب لعبه انت؟ يعني بيحكوا القصه ومبينه اشكره كذب، لا وبياكدوا عليها، يعني بيكذبوا الكذبه وبيصدقوها، وبتقعد كمان تتمسخر على الكذبه اللي هي كذبتها انه هي على اساس متوفي. يعني هذا الشيء ما فيه مزح. بتقعد بتحكي انه اعملوا هيك قبل ما يصير هذا الشيء فيني، يعني دودي مين بده يعمل هذا الشيء فيكي؟ اللي بده يعمل هذا الشيء ليش لحتى يستناك 24 ساعه؟ بعدين قصه انه ما بدي اسرق اغراض البيت مشان الحرام، والحرام بيت ده طاهر وهيفضل طول عمره طاهر دودي. يعني اللي احنا كلياتنا بنعرفك، ما في داعي تحكي، احنا بنعرف انه انت ما بتاكلي مال حرام وكل المصاري اللي معك بتجيبيهم بعرق جبينك دودي. يعني هذا الشيء مفروغ منه. طبعا هلا بدنا نشوف الفيديوهات اللي هي هلا رجعت تنشر، يعني هي هلا على اساس بعد ما توفت رجعت تنشر وهي متحجبه يا جماعه الخير، اوكي؟ حتى يعني نفهمكم القصه حبه حبه، هي حاليا متحجبه. فخلينا نشوف الفيديوهات تبع هلا شو منزل شيء جديد. يعني اكيد البنت تغيرت، يعني كانت ميته وعاشت وكانت متفرعه ورجعت اتحجبت. يعني المفروض البنت هلا تكون على احسن طرز، يعني المفروض تكون توب حاليا. لاحت خسرها شاغل بالي مفتم تختيم اخر اصداري تلبس الثوب
عالي هيدوب بدي حب. من هذا بكب مصاري دود، بتعرف هاي حركة المصاري انت عم ترقص يعني شو هيك يا زلمه شو العالم هدول لك هذا عم اوكي بغض النظر على الحجاب وعلى الرقص، بس انه هذا عم بكب مصاري شو وضعه هذا يعني؟ انت شو وضعك وانت ابدان انه في حدا عم يكب لك مصاري وعم يصورك؟ شو عم تعملي دودي انت؟ وين رح توصلي يا زلمه؟ بعدين شو الرقص هذا وشو الحجاب؟ وين دودي وين؟ لسه ما صار لك يومين طيبه يا زلمه، خافي ربك لك. وبتقعد بترقص يعني بترقص بدون خجل يا زلمه، لك ما عاد في ما عاد ضل حياه عند البنت. لك يخرب بيتك يا زلمه، لسه من يوم كنت متوفي ومن يومين لحتى رجعت لبست الحجاب. لك هذا ثالث يوم هيك، رابع يوم شو راح تعملي دودي؟ كمان راح ترجع تشلح الحجاب؟ قسما بالله هي اذا راح تضل هيك والله العظيم يعني نهايتها وخمه خلاص. يعني اذا صار عاد فيها شيء لا حدا يستغرب. يعني عن جد البنت بكره اذا صار لها شيء عن جد والله العظيم لازم ما حدا يستغرب، لانه البنت يعني ما عم تعرف حالها شو عم تعمل. وفي عالم كثير عم تطلع تنصحها بس ما عم ترد البنت. يعني البنت عايشه انه خلص هي بدها تلبس مثلا الحجاب، تلبس مشان العالم مو مشان رب العالمين. يعني تروح بتلبس الحجاب بتقول لك اذا ما بتدعمني وما بتعيشني انا وابني عن لا خلينا نحكي كلمه على ابنها، اذا ما بتعيشني انا وابني بدي ارجع اشلح الحجاب. هي ما عم تتحجب مشان رب العالمين، عم تتحجب مشان الدعم بس. يعني هلا بتلاقي داعم اذا ما صرف عليها وبس جاعت شوي بترجع بتسع الحجاب، بترجع بتعمل كل شيء مثل قبل. يعني هي هذا الشيء اخذته كتهديد على العالم، تقول العالم هن المسؤولين عنا وهن رح يتحاسبوا عليها. انه هي بتهددهم انه اذا ما عملتوا لي هيك ما اعطيتوني مصانع رح ترجع اشلح الحجاب. يعني هي البنت يعني شو وضعها يعني لوين بدها توصل؟ والله العظيم ما بعرف لوين بدها توصل. خليها تغرق السفن والليلة نقضيها حضن انا وياك، انا وياك امني تصب نار العشق وشفافي تحرق ينحرق انا وياك. والله العظيم يعني ما بعرف، والله ربط لساني على هالبنت يا زلمه، والله العظيم ربط لساني. يعني شو بدي اقعد احكي له؟ شو هالغنية دودي؟ شو كمان الاخراء اللي عم تعملي انت بالحركات تبعك؟ شو هاد؟ يعني انا عن جد صار هلا متحمس انه اعرف انه شو راح يصير معها الفيديو الجاي، بس انه كمان ما بدي اياها ترجع بس انه تشيل الحجاب. يعني خلاص انه بدنا سيناريو جديد دودي، بدنا نعمل عليك فيديو، بدنا سيناريو جديد. ولا راح تحكوا لي انه انت مكيف عليها وعم تشوف هيك عم تعمل ومدري شو مشان تعمل فيديوهات. انا مكيف يعني انا بدي اطلع اتمسخر على البنت هي مو محترمه حالها، شلون بتكون العالم التانيين يحترموها؟ يعني البنت قسما بالله شفت اكثر من مدري قديش عالم عاملين عليها ردات فعل، لك كل العالم عم ينصحوها لك ما عم ترد. يعني لا تحكوا لي انه هلا من نصيحتي هي راح تتوب. يعني خلاص والله العظيم دنب الكلب اعوج يا زلمه. البنت خلاص يعني ما عاد في امل من هالبنت لحتى اخر شيء يصير معاها شيء لحتى تندم خلاص. يعني مو مصليه على النبي، مو مصليه كل يومين سيناريو كل يومين سيناريو، الا اخر شيء مثلا لحتى ينضرب سوق او خلص ما عاد تطلع الفريو شو ما تعمل. هون ان شاء الله ما تعمل شغلات يعني شغلات كتير كبيره، لانه حاليا عم تطلع تجيب مشاهدات على جسمها ومع جسمها وعلى الحجاب وما حجاب. بكره خايف تجيب مشاهدات على ظهر الدين او على ظهر السياسه او على ظهر شغلات ثانيه، لانه هدول نهايتهم شكلها هيك اخر شيء راح تكون. يا برد ومزلزلي وانا فرودش محتاج، يا برد ومزلزلي وانا فرودش محتاج. هي طلعت فيديو قبل ما تنزل، هي طبعا كانت اول شيء على الانستا. انا اظن اول فيديو عامل عليها كان على الانستا وقتها لما عملت ردة فعل على دودي. فهي بعدين فتحت قناة التيك توك وطلعت حكت انه شلون، لانه ما بيعرف انه التيك توك محظور بسوريا، فراحت على محل جوالات وهذا الجوالات ما بعرف شو عمل لها بالشريحة مع شريحة وزبط لها اياها. انا بس عندي رسالة واحدة لمحل الجوالات اللي عمل لها التيك توك، الله يكسر ايديك، بس الله يكسر ايديك. بدي ادري عليك اكثر بس خلاص ما ذنبك، ما بتعرف البنت شو راح تعمل، بس الله يكسر ايديك على هالتفعيله هي. يعني ما لقيت غير لهالبنت، يعني مبينه شو راح تعمل يا حبيبي. ما ليش لا تفتح لها التيك توك؟ خليها بالانستا الانستا يعني ما بيطول واحد فيه كتير. التيك توك بس يشوف شخص طالع فور يو اكثر من حدا عامل عليه فيديوهات، تلاقي الفيديوهات تبعه بتجيب ملايين. الانستا يعني ها شوي اخفف، يعني ما من النوع اللي كتير ترندات وفور يو مدري شو. فاللي فعل لها التيك توك الله يكسر ايديك. يعني انا اسف على الكلمه بس الله يكسر ايديك على هالنمره اللي طلعت لنا اياها. سوف يعطيك ربك فترضى. هي حاطيته هي ستوري. يعني شوفوا انا عن جد هالمره يعني عن جد احكي بجديه، انا رغم انه انا متاكد والله العظيم انا ما من النوع من الاشخاص اللي يعني بحط العالم بذمتهم. ما بدي اقول انه قاعده عم تستغل هذا الشيء وقاعده انه تعاطف وما تعاطف، بس انا ان شاء الله والله بتمنى من جوات قلبي انه مثلا هالستوريات تبع القران اللي عم تحطهم او الشغلات اللي عم تعملهم انه فعلا هذا الشيء يكون جواتها للبنت، فعلا انه هذا الشيء يكون جواته ويجي يوم من الايام الله يتوب عليها ويهديها وما عاد تعمل هالمسخره كلياتها. مو انه ترجع تلبس الحجاب مثل العالم وما ترقص، لا هي من جوا تهتدي خلص.
يعني انا متمنى من جوات قلبي انه هالستوريات يكونوا عن جد طالعين من جواتها، يعني في شيء، في انسان تاني جواتها غير الشخص اللي عم يطلعه على السوشيال ميديا. انا بتمنى هذا الشيء، مع انه انا مو شايف هذا الشيء فيه 1%، بس انا بتمنى هذا الشيء. يعني انا بتمنى كل حكي والله يطلع غلط، بالعكس يعني رح انبسط كثير. فوالله العظيم ما بعرف يعني دودي قسما بالله هلا يعني رح ترجع تعمل بعد يومين. يعني انا بصراحه يعني شوف القناه اخر فتره، اخر شيء 3 فيديوهات بس على دودي عامل، ما في افكار. دودي مكسره على كل الافكار، على كل الترندات فايته دودي. يعني بصراحه باسبوع واحد عم تعمل لكم مليون سيناريو لك، ما عم يلحق. يعني مثل انا من الاشخاص يعني اللي بشوف الشغله مثلا طالعه عليها اثاره جدل بعمل عليها رده فعل. دودي كل يوم عنده رده فعل، كل يوم. يعني يا جماعه الخير بدي شكل، بدي اعمل رده فعل على حدا تاني، ما عم لحق. دودي كل يوم سيناريو، كل يوم. هلا خذوا مني رح ينزل هذا الفيديو عياره يوم يومين رح ترجع تعمل شغله ثانيه، ان شاء الله ما تعمل شيء كبير ونزل الفيديو الجاي عنا. فبس يا جماعه الخير يعني لهون رح انهي الفيديو، واكتبوا لنا رايكم. يعني ما بعرف رايكم، يعني انتم كثير عبرتوا عن رايكم عن هذا البنت، بس انه شو شايفين انتم من هالبنت لاخر شيء؟ يعني شو رح تعمل لسه اخر شيء؟ يعني انا بتمنى بالتعليقات يا تدعوا له انه والله يهديها، يا اما تتوقعوا يعني شو السيناريو القادم تبع البنت، يعني شو رح تعمل غير قصه الحجاب. احنا الحجاب نعرف انه رح تعمله هي، بس شو السيناريو القادم للبنت؟ بدنا نعرف يا جماعه. بلكي حدا منكم حذر، واللي مو حاط لايك كمان يحط لايك، خلينا نوصل هذا الفيديو لاكثر من 5000 لايك، واللي مو مشترك بالقناه يشترك بالقناه، ما ضل شيء حتى نوصل ل 200,000 مشترك. وكمان يا جماعه الخير مو فعل زر الجرس، يفعل زر الجرس مشان كل ما انشر فيديو يوصلكم اشعار جديد. انا تقريبا يعني مو لسه 100%، بس رجعت انشر فيديوهات يوم يوم لا، تقريبا الساعه 3 بتوقيت دمشق. مشان هيك كمان فعلوا زر الجرس، مشان يعني اذا نزلت فيديو ما انه تاخرت فيه او بكرت فيه، ففعلوا زر الجرس انتم مشان يوصلكم اشعار يعني. وحساباتي كمان بالتواصل جماعه لو بالوصف، اي فكره تحبوا نشوفها، اي فيديو بتحبوا اني اعمل عليه رده فعل ابعثوا لي اياها كان على انستا وعلى التيك توك، او اذا عندكم افكار جديده او افكار غريبه بدكم يعني اعمل عليها رده فعل ابعثوا لي اياها كمان ان كان على انستا وعلى التيك توك. وبس يا جماعه الخير، دمتم ما دام الوطن ويعيش الشعب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.